Salut يا جماعة، نهاركم طيب، نهاركم زين، نهاركم فل وياسمين. يا جماعة بربي نحب الناس الكل تدخل لي لل live هذايا. عندي موضوع نحب نحكي فيه اللي هو قالب الدنيا ال période هذيا في تونس، mis à part الاحداث العالمية اللي احنا فيها واللي قبلها الاحداث الاقتصادية واللي قبلها الاحداث السياسية وهكاكا، واحنا نقع في حفره ننزل في دحديره، قال المصري، حسيلو من كبه لكبه. الله يرحمها فاطمة بوساحه قالت. عايشكم حتى نحبكم برشا. باش نحكي في موضوع مهم ياسر يهمنا احنا التوانسة الكل généralement ال période هذه. malheureusement ما ريت حتى influenceur يحكي عليه، ما فهمتش علاش نغطيو في عين الشمس بالغربال، ولا peut-être ساعات نعطيهم الحق، على خاطر ثم مشكلة كبيرة انه نحن كل ما نجيو نحكيو على الاخوان الافارقة في تونس نتهموا directement بال racisme، الى ان ولات نقطة يتكلوا عليها هما باش يعملوا اللي يحبوا عليه. مش الكل ولكن برشا منهم. بالطبيعة ما نجموش نحطوا العظم الكل في سله واحده، معناتها الحكاية فيها وعليها، لكن اللي فيها ولا اكثر. انا مع ثم ما قاعدة نتبع في الحكاية عندي برشا، d'ailleurs حتى من قبل ما التوانسة يحكيوا على المشاكل اللي صايرة، توا عندها اشهر الحكاية على المشاكل اللي صايرة نتاع اللي موجودين في تونس، الافارقة اللي موجودين في تونس اللي ولاو يعملوا برشا في المشاكل، ولاو عاملين مركز وحدهم، عاملين محكمة وحدهم، عاملين ما نعرفش كنيسيه وحدهم، عاملين après tout هما ضيوف في بلاد الناس. هذه راهي بلاد الناس، كيما انا كي نمشي في بلاد الناس ما نجمش نتنفس، لازم نمشي على قوانينهم معناتها، فهمت؟ خاطر انا مش في بلادي، كل بلاد ورطالها وكل بلاد وعندها شعبها، وهما يتسموا ضيوف، واحنا كي نمشيو بلاد اخرى زاد ضيوف، لازم نقعدوا رايضين وعاقلين، ما كانش نطردوا ni moins ni plus حتى بوراقنا ونطردوا معناتها. وهذا اللي ريته وانا في برشا بلدان مشيت لها. به ما علينا تو باش ما نتفرعوش ياسر في المواضيع. كنت قبل ديما نشوف ثم كره كبير معناتها من في التيك توك، الحكاية ذي في التيك توك نرى فيها ديما يعرضوني les vidéos، نولي بكل نرعش هكايا نزابي ونسكت. علاش؟ نخاف لنجي نتكلم تقولوا لي يا raciste. زرعوا فينا في الخوف من داخل، يا raciste يا raciste، alors من لا تهمه معناتها ديما ثم في الحالات الكل. تو حتى النساء زاد تجي تحكي انت ضد المراة، ادري شنو، انت ضد درا شنو اللون الاسود، انت ليه هذا؟ مش على خاطر هما فئة صغيرة ولا فئة مستضعفة نتاع احنا ما نعطيوش راينا بالكل. وهذا علاش ولاو برشا منهم تسيبوا ياسر، فهمت شنو هو ياسر. احنا كم موشك احنا من 10 12 مليون، 3 4 ملايين ماهمش في تونس، قعدوا 8 هما ولاو قريب 2 ملايين، مرحبا بهم كان جاو حتى عاقلين ولا حتى 10 ملايين، فهمت؟ ف مش مش ما فكنت نخاف، قلت لكم قبل نتكلم لنتهم بال racisme ونقول يا اخي تو هذا كل les influenceurs والشعب التونسي راه فيهم قداش يسبوا فينا، لو واحد يخرج يتكلم، لو واحد يخرج يحل فمه ويقول كلمة. انا كنت ماني نكتب les commentaires خاطر نجمش نسكت، نقول لهم انتم راكم بلاد هذه اللي تسبوا فيها هي بلاد احتضنتكم وتسكن فيكم وتوكل فيكم وتشرب فيكم وتخدم فيكم ومخليه اولاد شعبها مطيشين ما يخدموش، وراكم من غير وراك، ونحن هنا ساكتين وقاعدين معايشينكم معانا، لا ظلمناكم لا ضربناكم لا طردناكم لا هجمنا عليكم في دياركم، لا عملنا فيكم حتى شيء، عايشين معانا في وسطنا، تحركوا بحرية. حتى هما يقولوها توا كي تقلبت الدنيا قعدت نتفرج في التيك توك ما 24 ساعة وانا نتفرج يقولوا هكا هكا، لو نلقى فيديو نقعد نسمعهم مش قاعدين يقولوا. برشا منهم قاعدين مستعرفين، قالوا منهم حتى يقولوا انتم في الجزائر تنجموا تعملوا اللي تعملوا فيه في تونس، انتم في الجزائر تنجموا تعيشوا كما عايشين في تونس، وهذا ما يعنيش اللي الجزائرية خايبين، لكن الجزائرية طبعهم صعيب وما يحبوش في بلادهم، وعندهم الحق، طبعهم صعيب وما تتنفسش في بلادهم، فعندهم ساعات كل عندهم الحق الجزائرية. فقولوا انتم les Africains اللي موجودين في الجزائر est-ce que تنجموا تعيشوا بالحرية وتعملوا اللي تحبوا عليه كما في تونس بلاش وراق؟ الشعب الكل في بالهم بيك والدولة في بالها اللي هم انتم بلاش وراق، وهي تدخل فيكم وعشتوا في وسطنا، كليتوا وشربتوا وخدمتوا معانا وما كناش خايبين معاكم، لا ضربناكم لا هججناكم، لا نحن شعب مسالم ما نحبوش الحكاية هذوما، وماناش كي حقارة. ال racisme موجود في كل بلاصة، احنا في تونس racistes في وسط بعضنا، عندنا le racisme existe partout dans le monde. هذا ما يعنيش اللي انت تبدا قاعد رايض ولا قاعد عاقل ولا ما تعرف في حد شيء، شبينا عمرنا ما تكلمنا من اول الدنيا تقولوا علينا des racistes، باهي مش مشكل، لكن احنا ما قلقناكمش في حياتكم، راكم عايشين في وسطنا، الى ان تحرك الشعب الكل مع بعض، وهذا ليس من فراغ. قلت لكم قبل ما نسمع الحكاية اللي صايرة معناتها اللي ولاو مثلا توا كي ولات الحكاية وصلت للتلافز ولاو البرامج يمشيو للحوم الشعبية ويسالوا التوانسة اش صاير فيهم، وقتها الحكاية خرجت للشعب الكل، لكن قبل ما كانتش موجودة. اللي راه فيه انا على تيك توك وما برشا des Africains. يتشكاو من البلاد، يتمنيكوا على التوانسه، معناتها برشا كلام خايب يقولوا علينا. وانا اللي يوجعني نقول لهم ماكم انتم براو روحوا كي احنا خايبين. معناتها خايبة برشا انك انت، الله يرحمها ريم الحمروني، الله يرحمها، ملا فاجعه. الصباح اللي التليفون نلقى قدامي صغيره، الله يرحمها ويبشبش تراب اللي تحت راسها. هاو هذه هي الدنيا، لا حول الله لا حول الله. برشا اخبار على الصباح، من الصباح وانا نتفرج. Bref، سامحوني انا متحمسه، دخلت طول في الموضوع هذاك. الله يرحم ريم الحمروني. Bref، برا من بعد وليت عاد نسمع في حاجات اخرين على تيك توك، ها ما خلصوش الكري، ها هجموا عليه، ها ضربوا في صفاقس، احتلوا العباد carrément. معناتها الصفاقسين عشان ينجموا ينصبوا، هما ينصبوا، يضربوا، يبيعوا في الشراب، يخرجوا كل مع بعضهم، يشعلوا حومه. ما عادش تقدر، ما تنجمش تكجمش تكلموا، ما تنجمش تحكي معاهم. في تونس اليوم ما عادش يخلصوا الكري وما يخرجوش، تقول يخرج ما يخرجش. بالطبيعة خاطرهم كانوا شوية ولاو برشا، ان شاء الله برشا في الخير. ما كي توليو برشا وتدوروا علينا نحن مالي البلاد، وشوية شوية توليو تقولوا معناتها اخرجوا، هي هذه بلادنا. معناتها انتم كان توليو 4 ملايين في تونس حال تهجونا وتقعدوا فيها انتم، واحنا وين باش نمشيو؟ اريانا كلها انتم، تبارك الله صفاقس، ما نعرفش، برشا برشا بلايص، برشا بلايص، ويتعشش ويتكاثروا برشا في الواحد في الاحياء الشعبيه. من اول الدنيا دار تكريها ال un ولا deux ولا trois تلقاهم 20. لكن ما كانوش يعملوا مشاكل في تونس بحال الحقيقه، كانوا عايشين normal، كانوا عايشين ما يقلقوش العباد، يعيشوا على رواحهم، يخدموا على رواحهم، ياكلوا يشربوا على رواحهم، ما يقلقوا حد، ما يدوروا بحد. مرحبا بهم. شكون كلمهم؟ شكون اللي دار بهم؟ ما عمري ما ريت التوانسة قالوا خرجوا علينا، عمري ما ريت، ما عريتش. فما les racistes عندنا فيهم هاكا يسيبوا شوية racisme، كلمتين ثلاثة يقولون بعد على رواحهم. لكن باش يقولوا لك اخرج من بلادنا ولا يخرجوك ولا، خلي يقولوا، مش على كيفهم. الحاكم يفهم، واحنا عندنا دولة وعندنا بلاد وعندنا ناس وعندنا مفهوم وعندنا احزاب، احنا دولة نفهموا شنو معناتها عبد يقلق شنو ما يقلقش. انت raciste دبر راسك. البلاد هذيا تونسية وتستضيف العباد الكل. انت ما تحبوش امورك، لكن هو قاعد يخدم وقاعد ياكل في خبزه، ما يقلق حد، خليه قاعد على روحه. شمي فيك مارس ال racisme على روحك، وممنوع ال racisme راه. الى ان ولاو برشا قاعدين يدخلوا باعداد مهولة وبلاش وراق. بوراق ما تنجم تعملوا حتى شيء، بوراق حقهم انهم يدخلوا البلاد هذي، فما حتى قانون يمنع حتى انسان انه يدخل الدولة التونسيه. بوراق وقاعد ما تدبرش فيه وما عندكش الحق تدور بيه وما تكلموش جملة واحده، خاطر الدولة التونسية قبلته، وانت موكش الدوله، انت واحد من الشعب. باهي، ما راعنا كان ما ولاو 70 80% منهم، اكثر من 80% بلاش وراق قاعدين، ولاو يعملوا في المشاكل، ولاو يهججوا في العباد من ديارهم، ولاو يزي. احنا ما لقيناش خدمة من اللي يجيو هما، خاطر يخدموا باسعار بسيطه. هذيك هي حسرة قبل، راهم تو ولاو كيفهم كيما التونسي والقبيحه والواحد وش علينا. في بعد ولا تضربونا وتهججونا وتوليو ذابحين مراة في شو هكا معناه. وهذا اللي موجود على تيك توك. برا شوفهم هما يحكيوا على بعض، ومن بعد يجي يقول لك احنا مش نحنا les Ivoiriens، les Ivoiriens يقول لك مش احنا les Gabonais، les Gabonais يقول لك مش احنا les Tchadiens، les Tchadiens. هي احنا ما نجموش نفرقوا بيناتكم، مادام ما عندكش وراق ما نجمش نعرف انت شكون. بالنسبة للدولة التونسيه، حتى المواطن التونسي هو عبارة على هويه. حتى المواطن التونسي اذا ما عندوش بطاقة تعريف معناتها هو ماهوش مواطن تونسي. ما هيش حكاية racisme. مش كل ما نجيو ندافعوا على حقنا تقولوا لنا racisme racisme racisme. eh ben racisme، ben c'est pas normal. لزيتوا العباد تولي تقولوا اخويا racisme، خاطر كل ما تجي تحكي معاه racisme. وش بيت توانسة في فرنسا؟ Mais on s'en fout، احنا نحكيو على تونس، احنا ما يهمناش في حتى حد. التونسي في فرنسا يعمل عمله يحاسبوه الفرنسيس اموره، احرق رجعوه طردوه اموره، حد ما قال له اخرج. ما تحاسبونيش على اللي مشيو لفرنسا، مشيو مالا انتم لفرنسا، انتم في تونس لنا. التوانسة اللي في تونس قاعدين يدافعوا على حقهم، لا اكثر لا اقل. ما فماش علاش تونس باش تدور عليكم. الشعب هو اللي عامل بكم شكاية، لا الدولة ولا حتى شيء. الشعب هو اللي عامل بكم شكايه. زعما يكذبوا عليكم؟ علاش باش يكذبوا عليكم؟ شوي شوية ولات تحالفات، ولات احزاب، ولات ميليشيات، شوي شوي باش يفكوا البلاد. هاي قال لك انتم هم الضيوف مش احنا. لا حول الله. عليه حتى influenceur ما يخرج يتكلم؟ عليه حتى حد ما يخرج يحكي؟ شبيكم ديما ريوسكم في التراب متخبي؟ وين ال racisme كي تدافع على بلادك؟ وين العنصرية كي تدافع على حقك في بلادك؟ وين العنصرية كي تحمي ارضك؟ وين هي العنصريه؟ عليه عنصريه؟ بنزرتي يهبط لتونس يعمل مشكلة يتحاسب، تونسي يمشي لجندوبه يعمل مشكلة يتحاسب. شنو اللي يتكلم تقولوا له عنصريه؟ شنو اللي عنصريه؟ ماهيش عنصريه. وهما توا كي يتكلموا يقولوا ليه داروا علينا على خاطر ثم مراة ماتت في سكره. علاش بينا درنا عليكم خاطر ثم مراة؟ بينا مهبل احنا التوانسة باش ندوروا عليكم؟ شنو مدخل اذا واحد ولا ثلاثة ولا اربعة des Africains قتلوا تونسي، معناتها les Africains كل خايبين؟ Non, c'est pas ça. الحكاية عندها برشا، نغزلوا احنا عندكم عاملين فينا البتيت، عاملين في الشعب البتيت. كي جات حكاية الفرع هذيك القشه اللي قسم ظهر البعير، فما غير ما تفوا الحكايه. Nous, on n'a rien fait. Les Tunisiens ne nous aiment pas. Ils sont des racistes juste parce qu'il y a une femme qui a été tuée. ولا شنو. Non, c'est pas ça le truc. Le truc انه انتم ça fait توا اشهر من الشعب التونسي خرج يتكلم برشا، عند الحكاية قريب عام، كل مرة روبورتاج وكل مرة عباد تتكلم، كل مرة عباد تتكلم. الصفاقسيه ولات الصفاقسيه وسع بالهم، ولا البزاق يطاشش منهم كي يبداو يتكلموا. ما تحسش بيه عليه خاطر ماكش ساكن في حومته، خاطر انت ما وصلك حتى شيء، بول عليه خلي يموت. خاطر انت انا تو هنا في حديقة كرتاج الاخر فيها ريانا يجي ربي معاه بول عليه، وفي اخرته ولاو عاد يحبوا يخلصوا كري، عاد يحبوا يخلصوا des factures، حسوا بقوتهم. Mais pourquoi vous faites ça? كنتوا عايشين معانا لاباس عليكم، مرحبا بكم، تخدموا، تاكلوا، تشربوا، هاكم قاعدين. كان احنا كلينا الكل ولا جوعنا الكل يا اخي، تو مشكلة ماكله؟ انا كلنا باش نجوعوا واحد، عمرها ما كانت مشكلة ماكله. خلي الدولة اقتصاديا ناحية الكل، الدولة اقتصاديا ما عادش قادرة توكل اكثر من شعبها، مش يجوع هو. بارك الله راهم في 2 ملايين ولاو في تونس، ما يلزمهم ياكلوا ويشربوا ويقراوا ذوكم. راهو كل مواطن، علاش نطلبوا les papiers احنا من اي مواطن من اي جنسيه؟ باش كي يدخل البلاد نعرفوا الاحصائيات، تفهم دولتك على شنو تقدر وعلى شنو ما تقدرش. هذا علاش نعملوا حساب، هذه علاش الوراق، باش كي تعمل عمله نشدوك نعرفوك انت شكون. يا اخي تو ذاك بلاش وراق يقتلك، يخرج فيك فرد ويهرب البلاد، وشكون باش يعرف شكون؟ خايفين التوانسه، خايفين. يقول لك ما نجمش نكلموا، يهيجوا عليه الكل، كان يقتلوني يروح البلاد وما عندوش حتى ورقة باش الحاكم التونسي يعرفوا شكون. يقتل، يذبح، يشق البحر ويمشي. معبر اللي عملها معبر واللي عملها دار مقام واللي اخرتها وليتوا تقتلوا. C'est normal، الريوس كبرت. بعد اللي يجي يتكلم تقولوا له vous êtes des racistes, vous êtes des racistes, vous êtes. On n'est pas des racistes. Il y a les racistes, mais pas partout, مش كان في تونس. Les racistes, il y a partout. Des racistes contre les Arabes, contre les Noirs, contre les Juifs, contre les. Il y a toujours des racistes. Et partout dans le monde. مش حاجة جديدة هذه. المشكلة فينا يكبروا لهم في الديار، يكريوا له في الديار. ها dernièrement ولا عاد قانون صدر انه اللي يكري mais on peut pas les échapper، ما نجموش في نهار وليلة راهو نخرجوا العباد. En plus ثم عباد لهنا تخدم بوراقه، ثم عباد لهنا تقرا بوراقها، ثم عباد لهنا عندها مشاريع بوراقها، معناتها مش ماهيش ثم نظام. هما دخلوا بلاش نظام، ما يلزم نظام باش يخرجوا بيه. ماهيش حياة، عندك وراق تفضل اقعد، ما عندكش وراق شوف 3 شهور نتاعك وبر على روحك. خلي نحن هذا الكل كنا ساكتين عليه من وقتاش نتكلموا. انتم عندكم سنين الله داخلين بلاش وراق راهو تونس، كلنا نعرفوا اللي انتم بلاش وراق، لكن ما تكلمناش، هاكم عايشين معانا. كان احنا des racistes باش نخليوكم العوام هذوما الكل؟ ثم quelques racistes في تونس، والله من كلنا des racistes. وحتى كان raciste تلقاه raciste ضد اللون، لكن ما يقلقش العبد بيدو. يقول لك انا ما نقلقوش، ما نقطعلوش رزقوش، عندنا فيه يعجبك ولا ما يعجبكش، زاد باش تدخلوا في اذواق العباد. ما تعجبوش اموره، ما هو ما ضركش، ما قلقكش، ما دارش بيك، زاد باش تدخل في les goûts نتاعو تقول له شبيك ما نعجبكش. هاو شنو راكم قتلتونا زح، خلينا نتكلموا. شنو هذا؟ ولا واحد فيكم يتكلم عليه، ديما ساكتين عليها البلاد المزفته هذه. علاش قلوبكم ما تغليش؟ ما تحسوش؟ هاكا نبدا نرعش انا كي نقرا الفيديوهات. شنو باش يعملونا اخرى؟ ما نجموهمش هذوكم، كان يستفحلوا راهو بالسلاح هذوكم، راهو واحد يخرج من 10، ما نجموهمش. حتى في بنيتنا نحن ضعف منهم. احنا شعب صغير وفقير وما عندناش لا جيش قوي لا اقتصاد قوي، لا ما عندنا حتى شيء قوي. احنا دولة ضعيفه، ما نجموهمش راهم، والله ياكلونا حشيش وريش. ما نجموهمش، ماهيش هاك. احنا رانا اضعف بياسر منهم. تعاطف صار برشا تعاطف والله. حتى قبل كي هبطت لي الفيديو هذاك، خاطر انا بيدي ما فهمتش علاش قامت التوانسة كل ماني ما فهمت الفيديو مش حاضر خاطر ما يسكنوش بحذايا. قلت mais qu'est-ce qu'il y a؟ وين نمشي نلقى فيديو توانسة تشكي. هبطوا على ال profil نتاعي ومن بعد قلت لما تمشي نقعدوا ساكتين، بالله لما نتكلم خلي يقولوا عليا raciste. وهبطت الفيديو يا اخي لقيت برشا عباد ليه ها انتم تكرهوهم خاطرهم des Noirs وكل. قلت بالك شي كهو ذيك هي الحكايه، ما حتى احنا التوانسة عندنا، لكن الحكاية اكبر واعمق من هكا برشا. الحكاية اكبر واعمق من هكا برشا. عباد باش تخرج تقطع شعوراتها، راهو انا وانتي والعباد اللي ساكنين بعاد عليهم ولا عندنا نسبه صغيرة شوية منهم ما نفهموش. لكن برا امشي اسال العباد اللي هما في الحومه، تلقاهم 500 والاخرين ولاو 2000 في الحومه. ما نحن ما بلادنا واي نتاعنا، راه البلاد هذيا oui. اما راهو ليه، راهو نحن تونس نتاعنا باللغة اللي تحبوا عليها. مالا كان هك ماهيش باش تعملوا لنا حجه كل ما نتكلموا racisme racisme. On n'est pas des racistes، نقطة وارجع للسطر. ما نقعدوش كل مرة نجاوبوا فيكم على السؤال هذا. Nous, on n'est pas des racistes. احنا ندافعوا على الامن نتاعنا والراحة نتاعنا والطعام نتاعنا وعلى اولادنا. ما فماش حاجة اسمها تعمل كنيسيه وحدك، وما فماش حاجة اسمها تعمل مركز وحدك. انت تحت القضاء والحكم والقانون التونسي عايش لهنا. ما لا نمشي نعمل حكم وحدي اسمه حكم السموري. انت تمتثل لقانون الدولة التونسية كيما الشعب نتاعها يمتثل. شي معناتها انت اقوى من الشعب؟ الشعب بيدو ذاك هو القانون يطبق على الناس الكل. شي معناتها تمشي تعمل محكمة وحدك؟ Parce que nous, parce que ما يهمنيش، ما يمشي raciste raciste. هذيك الكلمة اللي شدتوا لنا فيها يا وليدي، راه كلمة انتوما raciste والله ما ياكلون حشيش وريش. انت نحيوها الكلمة هذه، ما فماش حاجة اسمها raciste. انت من اي جنسية كانت، فرنساوي، طلياني، الماني، معناها بربي تو سمح تو تصور جاي عندنا مثلا 2 ملايين طلياني في تونس ونحيو لنا في الجد نتاع والدينا، باش نسكتوا؟ اما انا باش نتكلم. هاو ابيض زاد، ها ما قلت raciste خاطر هاو ابيض، نتكلم ولا باش نسكتوا؟ يقال لك فين؟ في ديارنا. يقال لك في داري. شو مدخل ال racisme في الحكاية هذه؟ ولا عجبتهم الحكايه؟ علاش ثم برشا منهم، والله كلمة الحق تتقال، ثم برشا منهم توا على تيك توك. ادخلوا للتيك توك تفرجوا في فيديو بركة نتاع مثلا افريقي يتكلم عن الوضعية اللي موجودة في تونس، تو تجوكم les vidéos كل. فما برشا منهم قال لك احنا كنا عايشين في تونس بايات، نخرج وقت اللي نحبوا، نمشي وين نحبوا، نسهروا كيما نحبوا، ناكلوا كيما نحبوا. ليه هكا؟ ليه عملتوا فينا؟ ليش عملنا فيكم؟ ليه؟ معناتها الزب والله هو يتكلموا، نقولوا الحق، يقولوا الحق. عليه انا مش تونسية ما نعرفش تصير انه يتمنيكوا عليه، مرة يقولوا له قيره قيره، مرة يقولوا له كحله، مرة عمري ما ريت انا توانسة شادين واحد يقولوا بالضرب ولا حاجه، يقولوا له خاطر انت اكحل ولا خاطر انت ابيض ولا خاطر. فما عندنا ال racisme هو موجود في العالم كله، كان في تونس ها موجود. يا احنا عندنا racisme، احنا نقولوا، احنا نعايروا بعضنا، ها جندوب، يا صفاقس، يا بنزرت، هكاك احنا، كيكه احنا هكاك احنا. ما عنديش مشكلة بك انت بركه، ما نجيش هكا، ما يجيش هكا. شوف في السوق والله العظيم اللي يخليه حد يخدم. انا اصحابي صفاقسيه يقولوا لي فيها نحي les reportages كي تقولوا مركبين، يقولوا لي سمرة ما عادش ننصبوا في السوق. قداش من مرة يجوني في ال privé: سمرة بربي يحكي عليه الموضوع، سمرة راهم نفخوا لنا قلوبنا، سمرة راهم جيراننا بحذنا راهم يخرجوا يصوتوا بالكل مع بعض، وتكلم واحد يخرج الكل يضربوك. ولينا خايفين. كيفاش واحد في حومته خايف؟ تي نحن خايفين من بعضنا وخايفين من الحاكم وخايفين من الحبس، نخافوا منهم هما. تي شنو هذا؟ ما هيش حكاية عنصريه. نحب جيه ربي نحي وحكاية racisme، راهي الكلمة ذيك اتكلوا عليها وعملوا اللي حبوا عليه. توا هاي كي اتخذت على الناس الكل، ما هيش على خاطر المراة اللي توفت في سكر الله يرحمها، لا، هذيك جريمة تصير ما عندها حتى علاقه. كانت تنجم لو كان جيت les Africains اللي موجودين في تونس قاعدين رايضين راهو تحاكموا هذوك، ما كاوش مدخلهم الاخرين. يا اخي على خاطر des Ivoiriens ولا des Gabonais شنو قتلوا تونسي معناتها tous les Africains كل خايبين؟ لا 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 لا، مش هكاك الحكايه، ما تفويش. عندنا 1000 مليار سنة واحنا نشكيو، ما حب يسمعنا حتى حد. التوانسة تشكي، ما حب حد يتلفت لهم، لا دولة لا قانون لا حاكم لا حتى حد ما حب يدافع عليهم، لا influenceur خرج يتكلم، لا حد، لا تلفز، لا حتى شيء. مساكن ياكلوا في بعضهم هكا الزواوله نتاع تونس، مساكن يخرجوا يبداو بزيق هكا يطاتش يتكلموا على ما عملوا فينا، ما حب يسمعهم حد. وقت اللي ماتت التونسية تحركت الدولة التونسية وتحرك الشعب التونسي يكون مع بعض. هذيك هي الحكايه، خاطر هم سيركم غرفة عندهم برشا، مش على خاطر التونسية توفيت. ما احناش باهيه، ما احنا باش واحد africain يقتل مراة تونسية نقوموا les Africains في تونس نكونوا نقولوا عليهم خايبين. ليش بينا متخلفين احنا؟ تراو فينا شعب متخلف نمشيو ريقتنا سايله في الشارع؟ كي احنا خايبين واحنا des racistes واحنا خويا خرجوا علينا ما خلونا عايشين. احنا des احنا خايبين، احنا خايبين، احنا des racistes، احنا ما نحبوش درا شنو، احنا مش حاحين، احنا جيعانين، ما فماش حاجة ما قالوش علينا. باهي اخويا ملاها خلونا خايبين، عيني فيه وتفي عليه، تاكلوا الغلط تسبوا الملة هكا معقول؟ على الاقل احترم البلاد اللي احتضنتك، حتى كان احنا خايبين احترم. هاك قاعد انت كان احنا خايبين حكمت عليك الظروف، احترم البلاد وقانونها. مال هذا هو الموجود، هذا هو الموجود، ما عندناش خير من هك. احنا دولة، احنا بيدنا دولة فقيرة. في الاخر تخرجوا وتوا اللي عاملين حزب اخر وهالحكايه اللي مطلعينها الحكاية انتم تحبوناش احنا وتحبوا vous êtes des racistes و juste تحبوا تخرجونا، معناتها احنا شارين لكم عركه، هكا تحبوا تقولوا معناها احنا شارين لكم عركه. Non, c'est pas vrai. انتم ال dossier نتاعكم تعبى وقفتكم رزنت لين تقطعت. وهذه اللي صارت الفازة الاخرانية اللي قتلتوا بها التونسية اللي في سكره، القشه التي قسمت ظهر البعير، لا اكثر ولا اقل. انا رايي هاني قلت، بردت القلب نتاعي، خاطر قلبي هكا لقيت روحي باش نحل ستوريات. لا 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 لا، 5988 story مبردليش قلبي. يعني لازمني نوضح الصورة كامله. فليه ليه ما تخليهمش يتكلموا وحدهم؟ قاعدين يتكلموا وحدهم، التوانسة كل ساكتين. معناتها نحكي كي نقول توانسه، راه التوانسة اللي عندهم des TikTok والتوانسه اللي عندهم الانستغرام، مانيش نحكي على التوانسة الشعب مساكن نتكلم لين فدك باش يموتوا كلهم. تكلموا تكلموا، ما عندهمش هذوك مواقع تواصل هكا. كي جات التلفزة تكلم فيهم، خرجوا تكلموا كلهم ما كجوج مع بعضهم. انا نحكي على les influenceurs، les influenceuses، حتى ولو قد هكا كبروا. اخرج قول كلمة على بلادك، اخرج اعطي رايك في الموضوع، اخرج فهم العباد، كلموهم حتى بالفرنسي، ماكم ساهلين في الفرنسي، كلموا فرنسي، قولوا لهم اللي يلزموا يتقال. كهو الشعب التونسي قال ما عادش نحبه، مش باش انت تجي تغصب علينا ارادتك. ما عادش نحب، on veut plus، les Tunisiens ne veulent plus. ما عادش يحبوا، ما عادش يحبوا، ما يساعدهمش اخوي، ضريتهم انت في خبزتهم وفي كل شيء. هكا هما قالوا، هكا هو، شنو نعمل بصير؟ هذا اللي نعرف. انا مع بلادي، راني طول عرض ارتفاع مع التوانسه، ومش باش نجي ضدهم. خلاص، من الاخر، ماذا باش نجي ضدهم؟ لا، انا مع التوانسه، خاطر ما فماش علاش التوانسة باش يقوموا مع بعضهم وكل حكاكه، وقت اللي هما الناس كانوا موجودين معانا من قداش من عام. انا ملي صغير نعرفهم، ملي صغير من نور بنتي، وما عايشين معانا وفي حوامنا، ما ريت منهم حتى قلق. انا حتى هذه الساعة ما ريت منهم شيء. لكن ما دام التوانسة الكل خرجوا يتكلموا مع بعضهم، معناتها il y a quelque chose qui cloche، وحاجه ضرتهم ومستهم برشا. alors que انا راني مع التوانسة ومع الشعب نتاعي، ومانيش باش نجي ضدهم بالكل بحتى صفة من الصفات، صحاح ولا غالطين، انا معاهم من الاخر. هذا هو في الامان.